لو جبت معايا بقى نص كيلو من الدقيق، نزلت عليهم بمعلقه صغيره من البيكنج باودر، ونزلت عليهم بمعلقتين من السكر من الكبار، ونزلت عليهم بمعلقه كبيره من الخميره، يعني كيس واحد باكت من الخميره. وبعد كده تنزلي بمعلقتين كبار من الزبادي، يعني علبه من الصغيره. وهننزل عليهم بثلاث معالق من الزيت، ونبتدي ان احنا نديهم التقليبه بتاعتهم، ونديها رشه صغنونه من الملح. وهنستخدم في الوصفه بتاعتنا كوبايه وربع من الدقيق. هنبتدي ان احنا نعجنها، وتختمي العجينه كويس ان هي تكون ناعمه معاكي، تفضلي تعجني فيها لحد ما تتظبط معاكي وتلاقيها ناعمه معاكي كده. بعد كده هنديها دهنه زيت كده على الوش، ونبتدي ان احنا نغطيها من ربع ساعه لنص ساعه لحد ما تخمر براحتها. يعني انت بتسيبها تخمر براحتها كده. بعد ما خمرت انا صبرت عليها يا دوبك تلت ساعه بس فقط. وبعد كده هنبتدي ان احنا نفردها بالشكل ده، فرده بسيطه جدا. وبعد كده هنروح برمنها، وانا هقطعها لثلاث كرات. ماشي، انت ممكن تقطعيها اكتر من كده. هنعمل النهارده احلى باتيه بالجبنه، وسهل وسريع، وازاي يكون معاكي ناجح وطري، وبطريقه فوق ما تتخيلي، وبطريقه بسيطه جدا. يعني مش هتاخد معاكي 5 دقايق ويكون جاهز. بعد كده هنبتدي ان احنا نفردها بالنشابه لحد ما تخلي السمك بتاع العجينه يا دوبك تخليها ان هي ولا رفيعه ولا تخينه، يعني في الوسط. وهنبتدي ان احنا بقى نقطعها كده لمثلثات، ماشي، علشان نعملها زي اللي بره بالظبط. انا بستخدم في الوصفه دي السكينه، ممكن تقطعي باي حاجه تانية عندك. ماشي، انا موجوده عندي السكينه فبقطع بيها. هبتدي اقطعها كده، وهبتدي بقى اكون مجهزه جنبي اي جبنه انت بتحبيها تروحي عاملاها في الوصفه دي. ماشي، هنبتدي بقى ان احنا نحط الجبنه بتاعتنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنحط حتت جبنه صغنونه خالص. ماشي، هنبتدي بقى ان احنا نبرمها، نبرم التخينه على الرفيعه، ماشي، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا انتوا الطريقه سهله وبسيطه جدا، مش هتاخد معاكي وقت خالص. ماشي، انا عاملاه ان هو صغير مش كبير. انت عايزه تعمليه كبير بتقطعيه ل2 كوره، ماشي، او عايزاه اصغر بتقطعيه ل4 كورات. ببتدي ان انا افردها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا هعملها معاكم مره واثنين وثلاثه علشان اوريكم ان هي بتتبرم سهله وبسيطه، ما بتاخدش معاكي وقت خالص والله، وبتكوني مجهزاه. يعني الواحده بدل ما تشتريها من بره ب5 او 10 جنيه، لا، هتعملي ب4 كوبايات، يعني بنص كيلو دقيق ب10 جنيه، هتعملي الكميه الحلوه دي. ماشي، هتعملي اكتر من 30 قطعه. هنبتدي ان احنا نعملها كده، نبرمها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا بجربها معاكم بس بوريكم واحده واثنين وثلاثه. اهم حاجه تنسوش تحطوا لنا اللايك الحلو، وتعملوا الفيديو ده شير كتير عشان يوصل لاكبر عدد. واتمنى ان الفيديو يعجبكم. هبتدي بقى ان انا اجيب كده صينيه دهنها دهنه زيت بسيطه، وببتدي ارص فيها. بتسيبي يا دوبك مسافه صغيره، مش مسافه كبيره، لا، مسافه صغننه خالص.